عطفا على كلام المرجعية الدينية العليا في العراق، قالت: نخشى على شيعة أهل البيت بعدما رأيناه. أبنائي بناتي، التفتوا إلى الكلام. اليوم بدل عقيدة التوحيد التي تأمر المجتمع المؤمن بها أن يتوحد تحت فيها وظلها ومبادئها، حلت عقيدة الكراهية. اليوم انتشرت الرذيلة في الوسط الاجتماعي من سرقة وغش وكذب ودجل. ارتدى الحق زي الباطل، ارتدى الباطل زي الحق. حتى هذا الزي الذي ارتديه أنا ارتداه بعض المتسلقين. لغة التسقيط أصبحت عقيدة يعتقد بها الفرد، وبات البعض يربي شبابنا ويربي فتياتنا على هذا الأمر. أصبحت الناس طرائق قددا. حينما أنظر إلى عربي مسلم ينتمي إلى حضارة وينتمي إلى دين يتناول مقاطع فيديو على مواقع التواصل ينشرها وفيها نساء عرايا، ويقبل على نفسه أن يكون قوادا من حيث يشعر أو لا يشعر، معناه أن هنالك خلل عند الحسين. يجب أن يتعلم الفرد القيم: الأمانة، النزاهة، الوفاء، الصدق، الحضارة، الكلمة الطيبة. حين بعث الله عز وجل الأنبياء من الإنسان ولم يجعلهم من الجن فلله في ذلك حكمة، وحين نطق القرآن بالإنسانية ففي ذلك حكمة مفادها أن الدين للإنسان، والثقافة للإنسان، والحضارة للإنسان، والشعر للإنسان، والكلام للإنسان، والزيارة للإنسان، والعشيرة للإنسان، والتكنولوجيا للإنسان، والأموال للإنسان. فكيف أحيت كل تلك الأمور ومات الإنسان؟ مات الإنسان. أين علي عن زماننا ليرى